ناخذ منك قصيدة الوطن الكبير العراق، حتى يعني ما يزعل علينا احد. والله هي عتب. ايه عتب. تقول رسالة عتب إلى من قال أو ظن بأن أهل السنة هم من أتوا بداعش إلى العراق. سد حلقك إذا مو زحمة هاي عليك، لا تكسر غصن وتعذرب الشجرة، ولا تطعن رجولة ناس عدها الموت نشوة وينتعش من ينحفر قبره. أنا مو داعشي، أنا مو داعشي ولا فاتح لهم باب، ولا أنا التظن من ديرته تبره. أنا ابن الرمادي وموصل الحدباء، أنا ابن النجف والهور والبصرة، أنا ابن الهلهلة من جابوا التابوت ملفوف بعلم وعيونهم جمرة. أنا ابن الهلهلة من جابوا التابوت ملفوف بعلم وعيونهم جمرة. أنا حزام أخوتي كل أهل الجنوب أقوم خيلهم لو طاحت بعثرة. مو هسه فزعت، مو هسه فزعت من ثورة 20 ويا أهل السماوة بصالة المهرة. أنا لو داعشي، أنا لو داعشي ما طحت بالتهجير، وعبوا بنص ملامح بيتي متفجرة، وضيعنا زلم، ضيعنا زلم وتفرهدين أرواح. هذا اللي انقصف واللي انقطع نحره، وهذاك اللي انخطف ما ندري رايح وين، وامه بلاوعه على الباب وتنطر. الله. أنا لو داعشي ما طحت بالتهجير، وعبوا بنص ملامح بيتي متفجرة، وضيعنا زلم وتفرهدين أرواح. هذا اللي انقصف واللي انقطع نحره، وهذاك اللي انخطف ما ندري رايح وين، وامه بلاوعه على الباب وتنطره. ما تدري إذا جوعان لو بردان، ميت ما يرد لو تبقى تنتظره. يا سلام. ما تدري إذا جوعان لو بردان، ميت ما يرد لو تبقى تنتظره. وهسان الخنت، مو هيك يقولون؟ الله. هسان الخنت والطعن بيه يصير، حاشاكم من الخيانة. وهسان الخنت والطعن بيه يصير، ولسان القذارة يدنس الحرة. أعبر للغريب، أعبر للغريب، الناس تشوى صقور. تحريت الغرب مو منكم أتحرى. أعبر للغريب، الناس تشوى صقور. تحريت الغرب مو منكم أتحرى. هاي الناس تفتن بينا حتى تعيش، هاي الناس تفتن بينا حتى تعيش. فهموها عجب ما وصلت الفكرة. الله. مو أنا الذي حارب أبو الحسنين، ولا أنا دفعت الباب على الزهرة. مو أنا الذي نعم حارب أبو الحسنين، ولا أنا دفعت الباب على الزهرة. الله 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 الله، سلمك الله يا سالم.